السلام عليكم اخوتي، مرحبا بكم في قناتي، قناة مولات. سمعوا تاني توانسة اشنو دايرين، وماشي غير توانسة، كلشي كتنابح على المغرب. ما فهمتش هاد الناس. سمعوا وحكموا. شرف وروسنا الفوق، ما نبعتوش وما نبيعوش القضية العربيه. هما باعوا كل شيء باش وصلوا للمستوى هذاك. نحن ما بعناش. احنا رانا عندنا اولوية الكرامه، هذا اولا. الحاجة الثانيه، كان حبينا نوصلوا بين قوسين اللي وصلوا هما، من غير ما نعطي عليه ما نحدد معناها نقيمه، رانا عملنا سياسة الانبطاح والاستسلام لغيرنا. لكن فما نقطة برشا اللي احنا زاد قاعدين نروجوا لها احنا بنفسنا، نحكيو على ثورة وعلى استراتيجيه، معناها يقول لك وهم، لانه ما فماش حتى استراتيجية غير البنية التحتيه. صحيح فما تحسن في البنية التحتية المغربيه، لكن من ناحية كره القدم، وكان هم عندهم استراتيجية وصلوا للنتيجه، راهم ما يجيبوش في اللاعبين من اوروبا ومن المزدوجين الجنسية كما نسميهم، ولا يشريهم فيهم حتى بالفلوس. حتى على المستوى ال U17 وال U20 نلقاهم الكل. ما نستناش في دروس من حتى حد. نحن سباقين في كرة القدم، سباقين في كل حاجة سباقين. هما تعلموا من عندنا. نحن قد ما لعبت كرة مع المغرب، ما نثبتش نهار خسرت مع المغرب انا برا والداخل. Finale 2001 Coupe. يا اخوي، حتى في الصغار. نعرفوا بعضنا ونعرفوا يرحم والديك. ونحبوا بعضنا وننقدوا بعضنا ونختلفوا مع بعضنا. ونختلفوا مع بعضنا. السيد هذايا ان اكد.